كل متابع للرياضة أكيد سمع وتمتع بمصطلح ريمونتادا. بنعرف هاي وبنعرف هاي وبنعرف هاي وبنعرف هاي وبنعرف هاي، وحتى ما زعل جمهور برشلونة بنعرف هاي. بس الريمونتادا اللي عملتها شركة جيم ستوب بعالم الأسواق المالي بصراحة تستحق الإشادة أكثر من هدف أوريجي بمليون مرة. قبل ما ندخل بموضوعنا لازم ناخذ ولو فكرة بسيطة عن البورصة وكيفية عملها مشان نفهم جو الريمونتادا منيح. وبالمناسبة كلمة ريمونتادا هي كلمة إسبانية تعني تخطي المهام الصعبة، تسلقها أو تجاوزها، بس عندي منقولة بالرياضة فهي بتعني العودة بقوة وانتعاش الآمال. مثل عندي بيكون فريق خسران 2-0 بيقوم بيكسب المباراة 3-2، أو بيكون خسران 3-0 بيقوم بيكسبها 4-2. وبنرجع لعمل البورصة. لنفرض انه انا وثلاثة منكم قررنا نعمل مشروع، ومن اول سنة مشروعنا نجح وعين الله عليه، برافو علينا. طمعنا شوي وبدنا نتوسع، بس نحن لسه مساكين ولازمنا مبلغ كبير مشان نزيد عدد الموظفين ونجيب لابتوبات ابل، وبنفس الوقت ما بدنا ناخذ نقرض من البنك. هل في طريقة لأنه نأمن فلوس التوسعة من مليون شخص مثلا؟ يعني في طريقة. بنعرض جزء من شركتنا للبيع، بنقول للعالم تعالوا صيروا شركائنا. يعني في عنا مليون سهم معروضة للبيع وسعر السهم 100 ليرة، اللي بده منبيعه بنعطيه جزء من الأرباح فوقه. هيك العالم بقى تيجي تشتري من عنا وبيشتروا مليون سهم، ونحن بيكون صار عنا مليون سهم ضرب 100 ليرة، مليون 100 ليرة 100 مليون، بيكون صار عنا فلوس، بنزيد عدد الموظفين وبنجيب لابتوبات أبل وكله زي الفل. بس يعني ما نزيع الجوامع ونقول للعالم تعالوا اشتروا؟ ايه لا مزح. في مكان مخصص لهالموضوع اسمه سوق البورصة، سوق مثل أي سوق تاني، بس بيتم تداول فيه أسهم وسندات وأوراق مالية وهالقصص هي. وطبعا ما فيكم تروحوا تدقوا باب مدير البورصة وتقولوا له أعطينا 10 أسهم من شركة سومر مثلا. في شركات وساطة بتعملوا معها عقد وهي بتتولى الموضوع. إذا أنا بعرض أسهم شركتي بالبورصة وأنتم بتشتروها عن طريق شركات وساطة. طيب ليش بدكم تشتروا أسهم شركتي؟ بكل بساطة مشان الربح. أنت اشتريت السهم وسعره 100 ليرة، الشركة عم تتوسع، الشغل تمام والسهم متوقع أنه ترتفع قيمته، زادت قيمته من 100 ليرة ل 200 ليرة، هيك أنت بتكون ربحت على كل سهم 100 ليرة. مبروك وحلال زلال عليك. في شركة اسمها جيم ستوب بتبيع ألعاب الفيديو بأكثر من 5500 مركز حول العالم. الشركة واصلة لحافة قبرها وما عم تعرف تواكب التكنولوجيا هاي، وكثير من محلاتها عم تتسكر بسبب أزمة كورونا. سنة 2019 بلغت خسائرها 470 مليون دولار، وسنة 2020 سعر السهم وصل ل 3 دولار. يعني باشرت تترنح وشكلها بات أعين إفلاسها، والجيم خلص على وشك إنها تستوب. وبالبورصة وقت بيكون في شركة عم تترنح ورح تعين إفلاسها، في لعبة كتير وسخة بتنلعب من قبل حيتان البورصة تتسمى البيع على المكشوف. البيع على المكشوف هو لعبة بيلعبوها الكبار كتير. لنفرض انه سعر سهم جيم ستوب 50 دولار وانت متوقع ينزل ل 20 دولار، بتقوم شو بتساوي؟ بتروح لعند شركة وساطة تقترض منهم مليون سهم وبتبيع فورا بسعر 50. بعد اسبوع زبط توقعك ونزل السهم لل 20، بتشتري مليون سهم بترجعه لشركة الوساطة، وهون انت بتكون ربحت ربح محرز، يعني على السهم 30 دولار منيحة. بس كمان خذ بعين الاعتبار انه السهم ممكن ما ينزل لل 20، ممكن يطلع ل 80. انت بهاي الحالة مضطر تشتري مليون سهم بسعر 80 وترجعه لشركة الوساطة، وهيك بتكون خسرت واكلت هوا. فلذلك الموضوع بده حربقة لانه بيخرب البيت، دير بالك. وهذا اللي صار بين الحيتان وشركة جيم ستوب، اقترضوا اسهمها من شركات وساطة لانه متوقعين انه السعر نازل بنزول واسخين من حالهم، وصار شيء مو على بال حدا ابدا. مجموعة من الشباب اجتمعوا على منصة ريديت وقرروا يلعبوا مع حيتان وول ستريت، فصاروا يشتروا هاي الاسهم بشكل جنوني. وطبيعي لما يصير في طلب جنوني على الاسهم اسعارها تزيد، وهيك الحيتان صاروا بورطة كبيرة لانه ارتفاع قيمة الاسهم مو من مصلحتهم ابدا، هن مراهنين على نزوله، وبهاي الحالة هن مضطرين يشتروا الاسهم بسعر عالي ويرجعوها لشركة الوساطة. ضغط الشباب ما توقف وضلوا يشتروا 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 لحد ما وصل السعر ل 483 دولار للسهم الواحد، بعد ما كان وصل ل 3 دولار. وصار الوضع كأنك اقترضت مني شغلة سعرها 10 دولار وبعد اسبوع مضطر تشتريها ب 483 دولار وترجع لي اياها. هل ستبدو مبسوطا وقتها؟ كلا. هيك ما كانوا حيتان وول ستريت. المستفيد الاعظم بهاي الحالة كانوا الشباب نفسهم، كسبوا ملايين الدولارات من وراء هاللعبة هي، مشترين باسعار كتير رخيصة قنطت الاسعار للسما، وطبعا في قسم كبير منهم ما باع مشان تضل الاسعار عم تزيد. في شيء تاني زاد من خسارة هدول الكبار، لازم نذكره من خلال مصطلح بيتسمى عقود الخيارات، وبناخده من خلال مثال. لنفرض سهم الفيسبوك ب 100 دولار وانت متوقع بعد اسبوع يوصل 200 دولار، بتروح لعند شركة وساطة بتقول لهم تعطوني سهم فيسبوك وبعد اسبوع بعطيكم حقه 150 دولار، بتتفقوا بتدفع مبلغ تأمين بسيط. هلا في شغلة، انت مانك ملزم تشتري السهم، يعني اذا نزل سعره من ال 100 دولار ل 50 دولار بكل بساطة بتقول للشركة انا بطلت،
متفق معكم ندفع لكم بالسهم 150 ونزل سعره لل 50. يعني مثل اذا عم تشتري كيلو تفاح ب 100 وهو ب 10، فاللي عليك تعمله هو انك تلغي العقد مع الشركه وهيك بس بتخسر مبلغ التامين. فاللي بيصير انك تشتري عدد ضخم من الاسهم بلا ما تدفع حقهم، بتدفع مبلغ تامين بسيط لشركه الوساطه، وشركه الوساطه نفسها مضطره يكون عندها دائما عدد اسهم مساوي للاسهم اللي اشتريتهم انت وامثالك. وهذا اللي عملوه شباب الملاعين، اشتروا عقود خيارات بكميات ضخمه، وهذا الضغط خلى السعر يطلع طلوع. شركات الوساطة هون مضطرة كمان تشتري مشان يكون في عندها عدد اسهم كافي مثل ما قلنا في حال قررت انت وامثالك تنفذوا الصفقة. ولانه الهيصة كبرت، ايلون ماسك قرر يدعم الشركة، وبتغريدة واحدة زاد سعر السهم للسما وخربت الدنيا. خسائر الحيتان بهاللعبة الممتعة بالنسبة للي مو خسران شيء من جيبه مثلي كانت مليارات الدولارات. ميلفن كابيتال عملاق الاستثمار كانت خسائره لوحده 5 مليارات دولار. اما المستفيد الاكبر من هاللعبه كان شركه جيم ستوب نفسها. وصل سعر سهم شركه جيم ستوب ل 170 دولار بتاريخ كتابه هالحلقه هي، وقيمه الشركه بلغت 11 مليار دولار بعد ما كانت على حافه الانهيار، وسعر السهم من خانه واحده بس لتعمل من حيث لا تدري اكبر ريمونتادا بالقرن ال21. وصلنا معكم لختام حلقتنا لليوم، نشوفكم الاسبوع الجاي بحلقه جديده. سلامات.